كنا نحكيو على الغلاء الاسعار. الفترة اللي تعديت فما برشا تشكيات، يقول لك الفلفل والبطاطا والطماطم والاساسيات بتاع قفة المواطن طلعت اسوامهم خياليه. بالنسبة لليوم في سوق نابل اسبوعيه، قل لي شنو الاسوام؟ الاسوام في المتناول اليوم، معناها كل شيء رجع عادي، بحكم اللي نحن كنا معناها في فصل الشتاء ودخلنا فصل فصل التحويل من فصل لفصل، بحكم كيف سوم الشتاء مش كيف سوم تو، كانت بدلت المعطيات، توجد كل شيء متوفر تو كاين، بحكم السخانه جمعتين كذا كذا، حتى الانتاج كثر حتى معناها في الجهات الاخرى اللي فيها الفلفل، كما الرقاب، كما الساحل، كما سيسب، كما تجيب منها الطماطم وتجيب منها كل شيء من غادي كينا. الحمد لله تو كان كل شيء متوفر والامور في المتناول. طمنوا المستهلك معنا. لا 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 لا، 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 كل شيء متوفر، الاسهم الكل موجوده، باللي تحب تاخذ. البصل لك تشوف فيه من 1500، القمره حتى للدينار، بطاطا من الدينار حتى ل 1500، الفلفل ب 2000، كل شيء متوفر الحمد لله لاباس. الجلبانه 3000، الفول ب 800 حتى للدينار، كل شيء متوفر الحمد لله. والناس قاعدين يشريوا ولا مازالوا يحلموا بالغلاء المسكين؟ لا لا لا، انا قطعت الناس تخرج وتقضي لاباس الحمد لله، الامور ماشية في بالكدا بالكدا. الفترة اللي فاتت صحيح، في الفترة اللي فاتت صحيح كانت معناها كل الفترة التونسي كل ما تكبس عليه شوية فيما يخص القفه نتاعو يقعد متقلق والكل. العربي ديما يتشكى، ديما يتشكى، حتى بالناقص يتشكى. وتو الخضرة توجدت، الفول ما شاء الله، جلبانة، البطاطا 14، حتى الفلاح راهو معذور، معذور من جميع ما فهمتي، والشاري معذور من ويحليله جيبه مسكين. بالحق كل حد معذور. تو تلقى واحد الانسان كاري وماء وضوء ومصروف وصغار، وواحد يطلع من العيد يجيه المكتب، يطلع من رمضان يجيه المكتب، وديما هكاك مدي بعضها بنتي وربي جرى عصلة. قل لي الاسوام ترخفت شوية ولا مازال طالعه؟ اه باهيه باهيه مناسبه. اول مواطنه تقولي c'est bon الاسوام باهيه. الاسوام باهيه اليوم مقارنة بالايامات اللي فاتت، اليوم باهيه الاسوام. خذيت اللي حاجتك بيه؟ والله خذيت اللي حاجتي بيه، اللي حاجتي بيه كل. شو على القص قل؟ والله برشا حاجات، برشا حاجات نقصت. من الاساسيات كيما البطاطا، الفلفل. كيما البطاطا، الفلفل، الطماطم، فول، برشا حاجات، برشا حاجات نقصت مش كيما العادة. يعني تنجم تعبي قفتك امورك واضحة. يعطيك الصحة، تنجم تعبي قفتك كيما تحب انت، فما اللي الغالي وفما الرخيص، انت ايش تحب؟ في العادة المواطن يتقلق شوي كي تبدا الاسوام تطلع معناها. بالطبيعة، بالطبيعة كي تبدا حاجة معناها مش مناسبة بالطبيعة ماهوش معناها باش تعجبهم. قل لي الاسعار نتاع الخضرة اليوم كيفاش لقيتها؟ لقيتها طاحت شوية باهي. الطماطم كانت ب 4000 ولا ب 3000، وين الفلفل كان ب 3 و5 وب 4 و5 ولا ب 3000 وب 2000. باهي اسعار سمح نقصوا. ايه البصل زاد كان ب 2500 او ب 18 وب 2000، نقصت السلعة شوي. ايه موجود خير ربي. يعني الفلفل والطماطم والبطاطا وهذوك والبصل والكل ça va اسوام؟ سوم باهي والله يساعد، سوم باهي. خاطر في العادة الاسوام كانت كابسه، كاسحه شوية. والسوق ما مرة يطلع مرة يهبط. تو السوق باهي على حسب ما نظن باهي. يخدم جيب المواطن معناه ينجم يقضي اللي حاجته به. يقضي. قضيت انت ولا ما زلت في دوره؟ شوية فول على 800 ودينار. طايح سوق معناها. على 2000 طاح السوق باهي. قل لي المستهلك كي ما يلقاش البطاطا والفلفل يولي يدورها جلبانه وفول والاسوام طاح. زاد رخص تويني ب 3000 تو. بالله. والله كانت ب 4 و5 حتى ل 7000 كنا. تو الجمعة ذي باهي تسمى السوق.